ربع دينار. هسه مو نجحت؟ ابوي ليش ما يطلعني يفرني؟ ايش عليه بميمو؟ ميمو عنده دراسة، بعد امتحان واحد ما مكمل بعد. لوين احسن شي؟ خل اروح احكي وياه. غير ينشرون راتب الرعاية، شوكت ينشروها؟ بابا بابا، انا مو نجحت؟ طلعني. انا شعلي بميمو؟ ميمو بعد ما مكمل امتحانات. والله يا ابني حقك، واني اطلعك، مو ما اطلعك، بس انتظر راتب الرعاية تجيني. تعرف انت ما عندي وعايشين على هالراتب. من يجينا هذا الراتب وين ما تريد اوديك، تأمرني حبيبي انت. بابا، انا ضايج، على الاقل فرني، ما صدقت انا خلصت امتحانات. خل اروح افررك لان انت ناجح وتستحق واحد يفررك. فدوى اروح لك، روح بدل وانا بين ما اروح اعدل شعري واجي، زين حبيبي؟ ماشي بابا، تدلل.